عزيزتي الغالية، ما نقدرش نوصف ليك قداش أنا فرحان. كنشكرك على كل ما درتي معايا من الأول العام. عاونتيني باش نتعلم ونقرا ونستمتع بكل دقيقة دوزتها في القسم، وصبرتي معايا حتى فاش كنت كندير شوية البسالة. اليوم وأكثر من أي وقت من الواجب علينا كمدرسين نواكبوا من تطورات الجيل الصاعد ونساعدوا الأطفال ديالنا باش يوليو أحسن نسخة من أنفسهم. بفضل المبادرات ديال شركاء المنظومة التربوية، مجموعة من المدرسين كيستافدوا كل سنة من لقاءات تواصلية ورشات تكوينية ومحاضرات باش تمكننا جميع من الرفع من مستوى التعليم في بلادنا، خاصة باعتبار دور التكوين المستمر في التربية الدامجة باش نهضوا بالأطفال ديالنا اللي في وضعية صعبة، ضمانا لحقهم في التعليم الجيد والمنصف والشامل، وباش نعززوا فرص التعلم لهذه الفئات مدى الحياة، وباش ما يستسلموش وما يحطوش ستيلو. شكرا حقا شجعتيني وثقتي فيا. كنتمنى رسالتي توصل لك هادشي كله. عزيزتي الغالية، أحبك كثيرا. شكرا. جميع نحاربوا الهدر المدرسي باش ما يحطوش ستيلو. بيك ما تحطش ستيلو.